الله على الفراخ المحشيه، والله لها اخيط امك. بالابره هو كان عاجبك. اها فيها تيتا، انت بتتخانقي مع مين يا ولية؟ انا بتخانق مع الفرخه يا عم. نعم، تتخانقي مع الفرخة؟ الولية دي اتجننت وربنا. انت جايبة فراخ اصلا؟ عامله فراخ اهي، حشيتها وبخيطها. بتخيطيها؟ ده انت كافرة يا يهودية. طب انا اكل معاك بقى؟ ها؟ لا طبعا مش هتاكل معايا. بقى انت اللي جبتي لنا نفسك، اكل عافية. انا جبت المانجا الزبديه، هي دي الزبديه، الزبديه الزبديه بتاعت السيف. هي المانجا الزبديه، عسل، العسل هي بتاعت السيف. يلا حطها هنا اهوت واروح الحمام. اياك بس محدش يشوفها، خليها هنا مستخبيه هنا اهو، وهجيلها على طول. يا باي، الواحد صاحي تعبان وجعان. انا شكلي اروح انام على الكنبة اللي هناك دي، شكلها حلو، وفي طبق هناك يا رب الاقي فيه اكل.